السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا التوتوريال غنوريكم إن شاء الله كيفاش تستعملوا لو كونترول سيرفور فورم فيو باش تعدلوا une interface de mise à jour ديال la table stagiaire avec le combo box et les boutons de navigation. Après la création de projet, créer une dataset fortement typée ونحط فيها deux table adapteurs, le table adapter stagiaire et le table adapter group. ومن بعد غنمشي لبواط اوتي في لا كاتيجوري دوني غنجليسي البروجي ديالي لو كونترول سيرفور فورم فيو. الوغ في الاول لو كونترول سيرفور ما كيكونش مكونفيغوري مع لا باز دو دوني. من بعد لا كونفيغوراسيون ديال سورس دوني ديال هاد الكونترول سيرفور فورم فيو على ستاجير تيبل ادابتر، فيزيوال ستوديو كيكونفيغوري هاد الكونترول سيرفور على لوبجي stagiaire row باش afficher l'interface de mise à jour avec les actions nouveaux enregistrées et modifiées. باش نفهموا لو فونكسيونمون ديال لو كونترول سيرفور فورم فيو نحاولوا نتعرفوا على لو كود جينيري بار فيزيوال ستوديو. غتلاحظوا بان لو كونترول سيرفور فورم فيو كيخدم لي سيستيم دو تومبليت. شنو هي التومبليت؟ التومبليت هي طريقه كتمكننا باننا نموديفيو لو كود HTML و ASP.NET ديال فورم فيو. وهنايا كنبغي نشير الانتباه ديالكم بانه فواحد التومبليت فورم فيو كاينه دو زيكسبريسيون ديال ليزون دوني. كاينه ليكسبريسيون ايفال اللي كتمكننا باننا نربطوا واحد كونترول سيرفر ASP مع ان اتريبيو ديال ستاجير رو اون ليكتور سول. وكاينه لا ليزون دو دوني باند اللي كتمكننا باننا نربطوا ان كونترول سيرفر ASP مع ان اتريبيو ديال ستاجير رو اون ليكتور اي écriture. كيف ما كاينه template pour éditer l'objet, كاينه un autre template pour insérer l'objet stagiaire, وكاينه template item template pour afficher l'objet stagiaire. وتلاحظوا بان لو كنترول فورم فيو راه غوليي مع l'objet stagiaire table adapter اللي فيه les méthodes delete, insert et update un stagiaire. تقدروا تعملوا l'exécution de la page وتشوفوا le fonctionnement ديال les actions nouveau, supprimer et modifier. كيف ما تلاحظوا معايا ان la configuration par défaut ناقصه بزاف د الحوايج. مثلا ملي كنسوبريمي تو لي ستاجير لو كنترول فورم فيو ما كيعلمنيش بانهم ما بقاوش لي ستاجير. باش نحل هذا البروبليم كاين جوج طرق، سواء نرجع للكود ASP ونبدل في لو كود ديال لي تومبليت، اولا نستعمل لاسيستون ونبدل لو تومبليت empty data template ونكتب في هاد التومبليت il n'existe aucun stagiaire، بحيث انني اذا سوبريميت تو لي ستاجير اولا اذا ما كان حتى شي ستاجير في لاباز دوني الفورم فيو كتافيشي هذا الميساج. غير هنايا في حاله اذا ما كان حتى شي ستاجير خصني نزيد ان بوطون اولا لينك باتن اللي كتمكنني بانني ناجوتي ان نوفو ستاجير. من بعد l'exécution le contrôle form view اي affiché il n'existe aucun stagiaire ويعطينا لا بوسيبيليتي اننا نزيدو ان نوفو ستاجير. يمكن لكم ايضا تاكتيفيو لا باجيناسيون ونكليكيو على اكتيفي لا باجيناسيون. كنصحكم قبل ما نبدلو في التومبليت ديال باجيناسيون نحاولو نيكزيكوتيو لو كنترول فورم فيو ونجربو الباجيناسيون واش خدامه ولا ما خداماش. ودابا نوريكم كيفاش نبدلو بطريقه سريعه لي كنترول لينك بوطون باغ لي كنترول بوطون. لا ميم شوز حتى لي بوطون دو نافيغاسيون اذا ما عجبوكمش نقدروا نبدلوهم. دوك نمشيو لو كنترول فون فيو ونختاروا لو تومبليت باجر تومبليت ونبدلو لو كود HTML و ASP ديال هاد التومبليت. ونزيد 4 ديال لي بوطون وخصني نحترم لا بروبريتي كامل نيم و ارغيومنت نيم. في لا بروبريتي كامل نيم خصها تكون باج، في لا بروبريتي argument name نقدر نحط first preview next ولا last.
وبهذه الطريقة كنحصلو على une interface de mise à jour le bouton modifier, supprimer et nouveau aussi بلي bouton de navigation. غنوريكم كيفاش تقدروا تزيدوا لو كومبو بوكس ديال لو جروب في l'interface de mise à jour de stagiaire. غير هنا واحد الملاحظة في لافيشاج ديال stagiaire ما محتاجيش اننا نافيشو الايدي juste le nom, prénom, date de naissance ولا date de création. باش ناجوتي كومبو بوكس l'interface de mise à jour خصني نمشي ل template, insert, item template ونجليسي un combo box من template. ومن بعد ندير لا configuration normale ديال combo box بحيث انني ليه مع la source de données group table adapter ونعطيه لا روكيت get data. وباش نغوليو لو كومبو بوكس مع لو ستاجير خصنا نموديفيو لو داتا بايندين بحيث ان نغوليو selected value مع الايدي للجروب ديال ستاجير دو، بحيث اننا اذا اخترنا ان ستاجير ولا عملنا سويفون بريسيدون على ستاجير لا فالور selected value ديال الكومبو خصها تبدل. غير هنا خصكم تلاحظوا باننا جوست موديفينا في التمبليت ديال insert، يعني اننا باقي ما بدلناش في التمبليت ديال ايديتي وافيشي، يعني ما نجي من ايديتي وان ستاجير ما يكونش عندنا الكومبو وما نعملو لافيشاج ما يكونش عندنا الكومبو. وباش نحل هذا البروبليم خصني نكوبي لو كود ديال الكومبو في لي زوتر تومبليت. غير قبل ما نكوبي نحاول نسامبليفيه، ما نحتاجش انا في الكومبو ما نحتاجش سوبريمي وموديفي، نحتاج غير get data. من بعد هاد لو كود نقدر نحطو في لو تومبليت edit item template ونحاول نحط لو كود ديال كومبو بوكس حتى في التومبليت ايتم تومبليت، يعني في لافيشاج. وفي لافيشاج ما نحتاجوش اننا نموديفيو لو جروب، اذا نقدر نعملو لا بروبريتي enabled false. من بعد ليكزيكسيون ردوا البال يقدر يعطيكم une erreur ويقول لكم drop down list un selected value qui n'est pas valide car il n'existe pas dans la liste des éléments nom de paramètre value. يعني اننا كنحاولوا نافيشيو في الكومبو لا فالور نول حيث ان لا ليست ديال لي جروب ما فيهاش لا فالور نول. من بعد لا موديفيكاسيون ديال لا كولون edit group نعاودو اكزيكوتيو لابليكاسيون وكنحصلو على une interface de mise à jour اللي فيها لي بوطون دو نافيغاسيون، l'action modifier, nouveau et supprimer.